شتو هاد النوع البنات اللي تنهضروا عليه، عرفتوا شكون هما تينقشوا صبية مع العروسة، ما تيحطوش حتى درهم، تيحطوهاش. اللي كيقول لك لا حق كنحطوا الملايين و5 الملايين، اما تيحطوش. وهذيك اللي من ايت هوك شوية داير لها هذا ال parabole، ما عرفت فين داير هذيك، وما تحطش الابيض. هذيك راه عايشه فابور، هذيك راه كتبغي تنقش فابور. هذيك شنو وقع ليها دابا؟ غتشوف شي نقاشه يمكن نقشت ليها ولا شي حاجة ما بغاش تخلصها، غتقول لها ندير لك الاشهار، تقول لها النقاشه لا انا داير لي الاشهار شحال هادي، انا اختي مشهوره، انا اختي عندي clients، ديري لي ما ندير لك، عطينيها فلوسي 10 دراهم مثلا ولا 20 درهم باش نقشت ليها، ما عطاتهاش ليها وهي تنوض دارت ضجه للنقاشات. هادشي اللي كاين. هي من دوك النوع اللي تيمشيو عند العروسة وتيعولوا على العروسة تخلص عليهم، تيسلتو، غينقشوا صبيع ويسلتو. هادشي اللي كاين. ما بيهم لا بياض ولا عروسه. هما العروسة ما حامليناش دير العرس، هما دايرين لها. انا راه تنهضر بين قوسين البنات، بين قوسين، حيت ما نعممش على كلشي. كاينين الناس الله يعمرها دار، كاينين الناس تيكبروا بينا، كاين الناس اللي ما في حالهمش، راه تنقشوا لهم باقل ثمن، ما تنقولوا لهم لا بياض لا والو. انا راه ما تنمشيش عند الناس طامعه في البياض باش تعرفوا. انا صافي تناخذ خلاصي تنجي في حالي، جات شي حاجة من الخير، ما جاتش راه الله يعاون. كناخذ داك السكيكر وداك الشيء اللي حطوا ليا والله يجعل البركه، وكنجي فرحانه، واللي قسم الله تنجيبها. تنطمعش انا في الملايين. انا كون كنت كناخذ اختي الملايين كون راني كاع ما تلقيني هنايا باقا كنشاده بروتن. انا عيني حفاو، شعري شاب، ايوا شنو ظهران تقوس، ظهري يتقوس هاد الصبع تبا الى عرفت. والبنات كنستسمح منكم، وحنا اختي راه ماشي طلابات، الحمد لله عندنا رزيقنا، عندنا خيرنا الحمد لله، كل خير في محالة. هاد الحرفة الحمد لله اختي راه كلينا وشربنا فيها مع الناس الاولين ومع الناس الملاح، الناس الصواب والاداب والناس الكبرانيه. اما اللي بقى دابا راه على الشياطه. كنستسمح، ماشي كل شيء، تنعممش. كاينين بنات الخير، كاينين اللي مربيات على العادات والتقاليد، وكاين اللي ما بينهم وبين التقاليد الا الخير والاحسان. ديك غرامة اللي تيهضروا عليها هي اللي كانت في البادية، كيحطوا قالب السكر كيعريو وكيديروا ربطه النعناع، وكتجي واحد المراة كتجلس الوسط وكتبقى تبرح، ها هي فلانه عطات، ها هي فلانه عطات، ها هي فلانه عطات. هذه الغرامة كانت كتعطى للعروسه، ولكن مؤخرا هاد السنين نتوما اللي ما حضرتوش فيها، هاد السنين ولات كتكون عيب، كتجي عيب. كانت فعلا هنا في كازا والجوق وكل شيء والحفالي وهذا، وكانت كتكون الغرامة كيديروها هي الاخر، تيتعشاو الناس وكيحطوا لهم الغرامة، خلصوا عاد خرجوا. ولات كتجي الناس عيب، الناس فاقت ووعات. العروسة ما يمكنش تحط قالب السكر وتبقى تقول هادي ديالي. واش العروسة طلابه؟ العروسة اللي دارت عرسها راه باغا تفرح، ماشي باغا تجمع الفلوس. انا درت عرسي خسرت فيه الملايين، ما عطاونيش الناس الا الكادوات، وما طمعتش في الناس، وما بغيتش الناس نقول انا دايرة العرس باش يعوضوني. لا اختي، انا دايرة العرس باش نفرح راسي، وانا براسي حطيت البياض. النقاشه صاحبتي، انا اللي حطيت البياض، حطوا خوتي وحط با الله يرحمه. نقولوش لا لا هذا ديالي، لا هذاك ديالك انت اللي تعبتي عليه، هذيك تكبيرتك اختي، دخلتي عند الدار كبيرة، فهمتوا؟ وهذا هو اللي كاين اختي، راه ما كاين حتى حاجة، راه تغالطوا المفاهيم التقاليد. سيروا سيروا شوفوا شي برامج، شوفوا البنات، سيروا الارشيف، الا لقيتو شي حاجة في اليوتيوب راه تلقاو برامج على العرس المغربي وعلى النقاشه واش كيديروا الناس مع النقاشه وداكشي، وغتفهموا. ما تسولوني لا انا نقاشه، ما غتسولوا لا cliente، يعني غتشوفوا واحد الجانب اخر، فهمتوا؟ هذاك هو اللي غيعطيكم الحقيقة ديال التقاليد. خاصكم تبحثوا شوية في هذه المسالة، حيت ما عارفينش بزاف البنات، بزاف البنات ما عارفينش، والوالدين ما رباهمش على هذا الشيء. سولوا الناس الكبار وسولوا والديكم، خليونا حنا، سولوا الناس الكبار وغيفهموكم هادشي مزيان وردوا عليا. كنقي في، كملت جنجلان، ايوا دابا كنقي في حبه حلاوه. ايوا قلنا ما فيها باس نقرقبوا الناب مع هذيك عرفتوها. ايوا المهم قالت لك اختي جابت واحد النقاشه، وديك النقاشه قالت ليها اختي انا الا حطوه ليا. تناخدو وعطوه ليا بخاطرهم، ولا ما عطاوهش ليا اختي انا ما تنقدرش نهزو. سبحان الله العظيم. وبانت مسكينه وقالت لك، وحطت ليها الفلوس، حطت ليها الزرقالاف وحطت ليها القرفيات، وقالت ليها هذا بياضك اختي، وحطتهم ليها فوق ركابيها. ايوا اختي، وعلاش حطيتي ليها البياض؟ ياك البياض كتاخذو العروسه، ياك قلتي البياض ديال العروسه، دابا ما بقاش ديال العروسه، وليتي حطيتيه ليها. ايوا عرفناك حطيتيه باش تصوري اختي، عرفناك حطيتيه باش تصوري تقولي لنا هانتوما عندي الفلوس. ايوا ملي غطفي الكاميرا غتقول لها اختي راه داك الشيء راه حنا ضاحكين، ايوا انا درت لك الاشهار اختي ومازال ما غاديش نخلصك حيت انا درت لك الاشهار. ويلي لا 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 لا، لا. ما غاديش تخلصي اختي، انا الاشهار كنديرو بالفلوس. ما شفتيش اختي هذوك الاشهارات اللي كديري نتيا وكتقول لك وحده مسكينه باغا تشهر ولا باغا تبين شي سلعه ديالها ولا شي حاجه، وكتقولي ليها اختي مليون 2 المليون. وعلاش اختي جاتك؟ هذاك هو النصب. علاش اختي؟ شكون يطلعك النهار الاول؟ ماشي طلعوك هذوك البنات، هذوك الكليانات، هذوك اللي كديري لهم انت الاشهار، هما اللي طلعوك ورجعوك مشهورة حتى وليتي كتشدي الاشهارات. وعلاش اختي ما ديريش ليهم حتى هما الاشهار فابور، ولا تمشي وتقولي لها اختي عطيني عا واحد الثمن رمزي، راه انا هذه خدمتي وهذا. ماشي تمشي تقول لها عطيني 5000 درهم، ما كاين عا 100000 ريال ومليون و2 المليون، وما حشمتيش؟ داك ماشي نصب واحتيال؟ وطامع علينا حنا في ديك 6000 ريال ولا 4000 ولا حطوها. انا راه تنعاود ناكد عليك، راه ما كاينش، راه ما بقاش يتحط البياض، راه قليل اللي تيحط البياض، راه ما بقاش. باش تعرفي كوني هاني. وانا تمشي نحني، اقسم بالله ما كنمشي معوله على داك البياض. صافي انا فاهمه مع السيده، جات شي حاجة راه من الخير، ما جاتش راه من الخير. حنا ماشي طلابات وماشي شفارات وماشي جقارات. قلتي لي كتجقروا الناس، كتقولي حطي وحده قالت لك حط، قالت لها النقاشه انت خو العروسة حط. لا اختي، انا ما فياش داك الشيء، انا نفسي هنا الحمد لله، شبعانين شامين يدينا وشبعانين، حنا ولاد الخير وكبرنا في الخير. سمعتيني اختي؟ وسيري تقلبي على النقاشات، راه ما يصلحوش ليك، وراه غادي نديرو شي جمعية وغادي نوضو نحاسبو قانونيا على هادشي اللي درتي. وديك اللي كتعاير، surtout اللي كتعاير كتقول شفارات، حنا راه بزاف عليك اللي شفارات، حنا ماشي شفارات، حنا بخيرنا وبخميرنا. سمعتيني؟ وسيري فوتينا عليك.